ايما ايما، عييت عييت تعبت. شكون يعاونني؟ نقدرش نبقى كيفاش نمسح الماضري. J'espère que vous allez bien. راني دايرة فيلتر، راني نشرب الماء بزاف. شوفوا، اليوم حلفت، قلت والله ما ندير قطرة تاع anti-cernes. حلفت. Bon، انا ال fond de teint ما نديروش ليامات ال normal، كيما يكونش عندي عرس ما نديرش fond de teint، mais قلت والله ما نديرها قطرة تاع anti-cernes، نخرج ب les cernes تاعي هكا، نولي نحب روحي ب les cernes. Effectivement راني شابه بلا anti-cernes. درت غير شوية ricil و fard à joues، هدا واش درت وخرجت. C'est bon، ça y est، نقعد انا oh c'est bon، ما نزيدش ندير l'anti-cernes كي نخرج. زعما في الايامات كي ما نكونش خدامه، زعما كنت دائما ندير anti-cernes ونخرج parce que كانوا بزاف les cernes، mais دوكا يكونوا له لو كان نعرف يكونوا هنا هنا، normal نخرج بها، je m'en fous، parce que لازم نتقبلوا روحنا، نحبوا روحنا بلا والو، نحبوا روحنا بالعيوب تاعنا. بالك هذوك العيوب تاعكم هما اللي يخليكم تكونوا مميزين على ناس واحد اخرين. Sinon قلت لكم راني نشرب بزاف الماء هاد الايامات، راني نشرب بزاف trop. ودرت l'aloe vera في وجهي هكاك، درت crème du jour، خرجت عندي خدمه. شوفوا، remarquez كي تشربوا بزاف الماء كيفاش تولي la peau تاعكم، تولي سبحان الله lumineuse، ضاويه ضاويه ورطبه، تولي بزاف شابه. Mais تشربوا الماء بزاف، ماشي في عاود الكازوز تشربوا الماء. روحي ديري sport، ما نسهلكمش برك، شربوا 2 لتر هكاك maximum في النهار، 2 لتر. انا نشرب هكاك واحد 2 لتر في النهار. حبيت نبدا sport، كان زعما تشجعوني غير شويه، زعما كان تشجعوني، كان تحبوني صح وتشجعوني، تقولي لي نوضي. قهوتي تاع العشية ما كاش اللي ينحيها لي، impossible. ال gâteau تاع اليوم بعثه لي الاندلس، دوك نوري لكم les deux boîtes. الله الله، بالطبع جاي فيه بليده. هاوليك بعث لي كامل les catégories تاع الكاطو بالطبع وشان ما شاء الله. قلت لكم جاي فيه بليده ويدير كامل les occasions par commande. Voilà la première boîte واش جا فيها. La deuxième boîte، شوفوا شحال شابه déjà، قبل ما نشوفوا شحال شابه، و sachant que ال gâteau بزاف بنين. دوكا كانوا عندي ضياف كامل، شربنا به القهوه، بالطبع والشان بزاف بنين، واحد le goût عنده، تحسوا بلي كاين goût تاع كاطو. قولوا merci beaucoup الاندلس، très gentil.